السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزيل الشكر والامتنان لمضيفنا الشيخ سالم العبري، وجزيل الشكر والمحبة، الله يحفظك، وجزيل الشكر والمحبة لكل الحاضرين. نص بعنوان مدائن البياض في حضرة عمان: الشمس ألقت ضوءها أثوابا، الشمس ألقت ضوءها أثوابا، والبحر أودعك الجمال وغابا، ورسى على عينيك طبع وسامة يكفي لتشتعل الجبال شبابا، بيضاء يلبسك النقاء قصيدة تسمو على حرم الكلام قبابا، وجداول التاريخ تركض في جبينك تشتهيك لمائها محرابا، أعمان والكلمات تخذل لهفتي والأبجدية تستحيل سرابا، وأتيه في المعنى سدى فأنا الغريب وكيف لي أن أشرح الأسباب، بي شاعر ينسى القصائد كلما فتحت يداك لشوقه الأبواب، ولد تأجل عمره من دفتر الأيام فارتجل الحضور غيابا، آت إليك ومن حروفي يهطل العشاق رغم جروحها أسرابا، فعسى كواكبها القديمة تستعيد إذا ذكرتك وجهها الخلابا، وعسى تضيء فإنها كادت لفرط شحوبها أن تشبك الأهدابا، شاخت كثيرا وهي تكتب غربتي والحبر مثلي في المواجع شابا، فتجسدي ضوءا بباب قصيدتي لأصير كلي إن رأيتك بابا، أحتاج وجهك ينبت المعنى بها فلقد تركت بها الحروف يا بابا، أحتاج ملء الأرض موسيقى كما أحتاج من لغة الجمال سحابا، يا درة الأوطان حسبك خطوة لم تقترف بعد العراق ترابا، إلا بما افترشت دروبك من جمال لم يزل يترصد الألباب، وبما نثرت من السكينة حيثما تلقى عيوني أهلك الأطيابا، مدي ظلال المجد فالزمن استراح بما نسجت من الظلال وطابا، مدي مآذنك التي ملأ السماء حمامها كي تجمع الأحباب، ودعي أصابعك البهية ترسم الأحلام في ضيق الدروب رحابا، وتنفسي وجدا دعاء العاشقين لتصبحي لدعائهم محرابا، أعمان والأيام عطشا ليس ترضى من سواك إذا انهمرت شرابا، عيد بأي الحال عاد سيلتقي عيدا بوجهك يفتح الأبواب، لم تبق قافلة بشوق هلاله إلا توسلت الدروب إيابا، 50 عمرا مورقا قد ألبست جذع البلاد خضارها جلبابا، وتفجرت غابات ضوئك بعدما أعيت مواسم صبره الحطابا، من حقك الفرح العظيم فقد صبرت على الأسى وفصوله أحقابا، ويظل من حقي مديحك كلما بل دائما لن أعدم الأسباب. سلامتكم. يعني نستطيع القول بأن الشعر